السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في قناة تحليل البيانات، ومع تكملة للدورة الخاصة بتحليل البيانات بواسطة الأداة السحابية جوجل داتا ستوديو. في الفيديو السابق تمكنا من معرفة أهم الأساسيات والمبادئ الخاصة بجوجل داتا ستوديو وكيفية التعامل مع البيانات، ويمكنك الرجوع إلى الفيديو السابق والتعرف على هذه المبادئ والأساسيات. خلال هذا الفيديو الذي سيكون عبارة عن ورشة تطبيقية، نستعرض من خلالها كيفية تنظيم البيانات في جدول البيانات الخاص بلوحة التقرير، وكذلك سنتحدث عن بعض الأمور الفنية والتقنية التي تهم البيانات وإنشاء التقارير بصفة عامة. لنبدأ على بركة الله. أول شيء سوف نقوم به الدخول إلى منصة جوجل داتا ستوديو كما تعودنا سابقا، ثم نذهب إلى إنشاء ملف جديد للبيانات الذي سوف نشتغل عليه. سيكون الاشتغال على المعطيات الخاصة بالوضعية الوبائية في العالم. سنحضر البيانات إلى جدول جوجل بالكيفية التي قمنا بشرحها سابقا. سوف تكون هذه البيانات متجددة تلقائيا بطبيعة الحال. نعطي لها عنوانا مناسبا. كما تشاهدون فإن بعض الأقسام في هذه البيانات سوف تؤثر على تقريرنا، لذلك وجب تعديلها. بالطبع لا يمكن إزالتها لأنها بيانات متجددة مع مرور الوقت، لذلك سوف نقوم بحجب الأقسام التي لا نريد. عندنا هذا القسم الخاص بالمجموع، سوف نقوم بحجبه عوض إزالته عبر تحديد المربعات الغير المرغوب فيها، ثم الضغط على يمين الفأرة، ومن بعد ذلك الضغط على حجب الأقسام، ثم نحجب هذه الأقسام الخاصة بالقارات ونكرر نفس العملية عليها. الآن بعد أن هيئنا البيانات نعود إلى منصة جوجل داتا ستوديو. نقوم بالضغط على إنشاء، ثم من بعد ذلك نضغط على مصدر البيانات، نختار جدول جوجل ونحضر البيانات منه لإنشاء التقرير. نختار الملف المطلوب الموجود في الدرايفر، ثم نضغط على تحديد الملف، وفي مكان الخيارات لا نحدد الخانة الخاصة المكتوب فيها يشمل البيانات المخفية Include Hidden and Filtered Cells. طبعا إذا تركتها محددة فإن البيانات التي أخفيتها في جدول جوجل سوف تظهر لك في التقرير، وبالتالي سيؤثر ذلك بشكل سلبي على التقرير. هذه النافذة الخاصة بالمصادر سنقوم ببعض التعديلات عليها كما قمنا بذلك سابقا في الفيديو السابق. أولا سوف نحجب البيانات التي لا نريد الاشتغال عليها. نحدد المجال الذي لا نريده، ثم نضغط على إخفاء هيد، وهكذا دوالي. الآن سنغير بعض الأسماء لكي تكون عملية قراءة التقرير واضحة وجيدة، ثم نغير صنف المصادر. لقد قلنا في الفيديو السابق إلى أن البيانات تصنف إلى مقاييس وأبعاد، وشرحنا ما معنى المقاييس وما معنى الأبعاد وما هو الفرق بينهم. مثلا هنا لدينا مصدر الدول، وبالتالي هي تدخل ضمن صنف المصادر الخاصة بالمقاييس وبالتحديد في المعطيات الجغرافية. سنقوم أيضا بإخفاء هذا المجال لأنه مرتبط بمصادر أخرى كبيكيري أو جوجل آدز، لكن في حالة استخدام جدول جوجل فليس له أي دور. بعد إخفائه سنقوم الآن بإضافة خانة أخرى في المصادر التي ستساعدنا في التقرير. بما أن تقريرنا ينصب حول إصابات فيروس كورونا، فسوف نضيف خانتين: خانة خاصة بمجموع المصابين بفيروس كورونا كوفيد-19 حول العالم. للقيام بذلك سنضغط على إضافة حقل Add a Field،
ثم سنكتب سام نفتح قوس، ثم نحدد حقل أعداد المصابين، ثم نعطي لهذا الحقل اسما هو عدد المصابين بفيروس كورونا على مستوى العالم، ثم نضيف الحقل الثاني هذه المرة سيكون خاصا بمعدل الوفيات. نحدد مجموع الوفيات ثم نقسمه على مجموع المصابين، ونعطي لهذا الحقل اسم معدل الوفيات. وبذلك نكون قد انتهينا من تعديل المصادر الخاصة بنا. بخصوص هذه الخانة Data Fractions فهي خاصة بتحديث البيانات. أنا اخترت مثلا هنا أن كل 15 دقيقة تعمل تحديث للبيانات. الآن هذه أرضية العمل، نحدد قالب خاص ونشتغل عليه. هنا يمكنك تعديل الصفحة وتزيينها وفق ما تريد من خلال تحديد حجمها والألوان إلى ما غير ذلك. ولا بد للإشارة أنه يمكنك الرجوع دائما ومتى تريد إلى البيانات وتعديلها من خلال الضغط على Resources ثم الضغط في الخانة الأولى Manage Added Data Source الخاصة بتدبير المصادر، ثم تظهر لنا هذه الشاشة. الآن نضغط على تعديل Edit. إذا أردنا مثلا إضافة خانة في جدول البيانات أو جدول جوجل الخاص بنا وأردنا إضافتها إلى التقرير، سنذهب إلى جوجل ثم نضيف هذه الخانة، ثم بعد ذلك نقوم فقط بالضغط على تحديث. كما تشاهدون يخبرنا جوجل داتا ستوديو بأن هناك حقلا جديدا في المصادر. سنقوم بإخفائه، فقط هذا كان مثالا لكيفية إضافة حقل لجدول مصدر بياناتك وتحديثها في التقرير. الآن قبل إنشاء الجدول في التقرير سوف نقوم بإنشاء عنوان مناسب لتقريرنا. بهذه الكيفية نحدد المجال الخاص بالعنوان، ثم نعدل عليه من ناحية اللون. ثم نضيف شعارا لتقريرنا لكي يكون بشكل احترافي. الآن نضع عنوانا فرعيا كبير، وجب أن يكون العنوان جذابا ومفهوما للقارئ. نزين العنوان باختيار خط مناسب وحجم مناسب للخط. نضع بعد ذلك عنوانا فرعيا ثانيا بنفس الطريقة التي عملنا بها العنوان الأول. ثم نعدل على العنوان الفرعي لكي يكون منسجما مع العنوان الفرعي الأول. الآن سوف نتدرب على كيفية إنشاء جدول للبيانات في تقريرنا، لكن قبل ذلك نعطي اسما لهذا الجدول بنفس الطريقة التي أنشأنا بها العنوان. ننشئ عنوانا للجدول، نختار كعنوان له مثلا أعلى 10 دول التي تعرف ارتفاعا في عدد الإصابات والقتلى بفيروس كورونا.
الآن نذهب إلى إنشاء جدول للبيانات. نضغط على إضافة إبيان. تظهر لنا 3 جداول رئيسية. نختار الأول لأنه بسيط. نحدد موضعه، ثم تظهر هذه اللوحة الجانبية الخاصة بالجدول، والتي سوف نقوم بالتعديل عليها. لذلك وجب الانتباه جيدا في هذه المرحلة، لأنها هي الأهم في إنشاء التقرير. كما تلاحظون في الخانة الأولى تظهر لنا مصادر البيانات، ثم الخانة التي تليها فهي مرتبطة بأبعاد نطاق البيانات. الذي يهمنا في هذه المرحلة هو الخانة المرتبطة بالأبعاد dimension. عندنا البعد هنا هو المعطيات الجغرافية، لذلك سوف نترك هذه الخانة كما هي. ثم الخانة التي تليها مرتبطة بالمقاييس، وعندنا المقاييس في هذا الجدول هو أعداد المصابين وأعداد الوفيات. وبما أن الجدول يحتوي فقط على أعداد المصابين، وجب إضافة مقياس آخر هو أعداد الوفيات. نضغط على إضافة، ثم بعد ذلك نحدد عدد الوفيات، ويصبح الجدول بهذه الطريقة. الآن نحدد الصفوف التي نريد إظهارها في الجدول بالذهاب إلى الرو بير باج، ثم نحددها في 10 صفوف، فتظهر بذلك في الجدول على الشكل الآتي. الآن لإظهار العدد الإجمالي نحدده في خانة Show Summary Row. بخصوص خانة Option Metrics فهي تخص إظهار خانة جديدة في الجدول. مثلا إذا فعلناها نختار حالة تعافي من فيروس كورونا. في الخانة الخاصة بالصوت هذا القسم مرتبط بالترتيب. مثلا هنا نريد جدولا بترتيب الدول بحسب أسماء الدول. نختار الدول ثم نضغط على Ascending، فتصبح الدول مرتبة على حسب الاسم. الآن إلى الخانة الخاصة بفلتر. من خلال هذه الخانة يمكن تحديد الدول التي نود أن نظهرها أو التي نريد إخفاءها من على الجدول. وللقيام بذلك نقوم بالضغط على Add Filter، نختار Include، ثم في خانة Select Field نختار الدول. تظهر خانة خاصة بشروط الاختيار، نختار Equal to، ثم نكتب البلد الذي نريد أن يظهر فقط في الجدول. نكتب مثلا البرازيل. الآن سنعكس العملية، سنقوم بإخفاء بلد معين من الجدول. نضغط في Add Filter، ثم نختار خانة Exclude، ثم في خانة Select a Field نختار البلدان، ثم نضغط على Equal to ونكتب المملكة المتحدة كمثال للدول التي لا نريدها في الجدول. نضغط على حفظ ونكون أتممنا العملية. الآن لنذهب إلى تعديل الجدول وتزيينه. نضغط على Style. هذه الخانة الخاصة ب Conditional Formatting مرتبطة بتنسيق الألوان لتلوين مربع واحد في الجدول. مثلا نضغط على Add، نختار Single Color، ثم نختار أين يوجد هذا المربع الذي نريد تلوينه في الجدول، ثم نضغط على Equal to ونكتب اسمه، ثم نحدد نمط التلوين الذي نريده، وبالتالي سيظهر عندنا بهذا الشكل الذي حددناه. إذا أردنا أن نلون قسما كاملا نضغط على Add، ثم نختار Color Setter ونحدد القسم الذي نريد تلوينه في الجدول. ثم نختار الألوان التي نريدها. نكرر نفس العملية لترسيخ
ويصبح الجدول بهذه الألوان. طبعا يمكن اختيار الألوان المناسبة لأن التنسيق بين الألوان ضروري من أجل قراءة التقرير بشكل رائع ومفهوم. في قسم تايبل هيدر يمكنك التعديل على الخانات الرئيسية في الجدول من خلال تغيير ألوان الكتابة، وكذلك تغيير حجم الخط واختيار الخط المناسب. ثم من بعده هناك قسم آخر يسمى Table Color، هو خاص بألوان الأقسام في الجدول. يمكننا من خلاله اختيار اللون المناسب في الجدول، كما يمكن تلوين أقسام وخطوط الجدول بألوان اختيارية. ثم من بعده هناك قسم خاص بالتابل لايوت المرتبط باختيار نوع وحجم وخط النص داخل الجدول واللون الاختياري له. ثم هناك قسم تابل بودي الذي يهم الخانة الخاصة بالترتيب داخل الجدول، يمكنك إبقاؤها أو إزالتها إذا أردت. ثم قسم خاص بالتابل فودر، هذه خاصة بالخط السفلي للجدول، يمكنك اختيار لونه وتغيير حجمه. ثم أقسام خاصة بتحديد مكان الكتابة بالنسبة للأبعاد والمقاييس. في قسم Background and Border يمكنك تحديد الخلفية المناسبة للجدول ووضع إطار خاص به، ويمكن التعديل عليه واختيار الإطار إما على شكل خط متصل أو متقطع أو وضع أكثر من خط لإطار الجدول. هذا كل ما يخص الجدول البياني، وجب إعادة هذه الخطوات من أجل ترسيخها، لأنها هي الخطوات التي سوف نستعملها أيضا في البيانات القادمة. وشكرا على تتبعكم.